Daily Arab News. Works for the Daily Arab News. المهم، السؤال الثاني يقول هو يسأل على من؟ على وسام طه هالمرة، مو حسام مصطفى، على وسام طه. وسام طه يلعب للكهرباء، نادي الكهرباء، لكن هل نادي الكهرباء مصري؟ لا. Is الكهرباء an Egyptian club؟ Egyptian، مصري. ذكرت البارحة الموضوع ولا؟ اي، مو انتم ما قبل بالليل Egyptian، اي طبعا، اي Egyptian club. شوف حيدر شلون حافظ الدرس. يجي بالليل ضعيفين، اقول تعالوا بالليل استفادوا. الامتحانات مستمرة يوميا. Okay، هل هو نادي الكهرباء هو نادي مصري؟ لا، مو مصري. No, it isn't. No, it isn't. كذا تكمل نقطة. الكهرباء is not an Egyptian club مثلا. ماكو داعي، ماكو داعي، بس no, it isn't، جواب كامل يكفي. وراح لمصر، بس نادي الكهرباء اللي هو يلعب به وسام طه هو نادي عراقي مو مصري. Is الكهرباء Egyptian club? No, it isn't. Okay. How long did Wissam stay in Cairo? شكد بقى في القاهرة؟ حسب القطعة انه باقي يوم واحد وهو ثاني يوم جاي. One day. يعني اذا اريد تجاوب، ما تجاوب جواب كامل تكلف نفسك. One day. تقول لا، اريد اجاوب. How long did he stay? وسام spent، وسام قضى one day in Cairo، جواب كامل. لكن اذا جاوبت one day يمشون اياها يوم واحد. واضح الاجابات هاي بابا؟ Who did he teach at the stadium؟ علم من راح الملعب؟ هو باليوم اللي راح ليه عصرية أو كذا راح الملعب، والملعب اللي به شباب صغار، لواعيب درجة زينين يعني، بس بعدهم شباب صغار، علمهم مهارات شوية، علم شباب صغار، لاعبين شباب صغار. هناك يقول who، علم من؟ Who did he teach؟ الجواب he taught. ما دام did تصير الماضي بسيط، قاعدة أولى بالإثبات مالتها تصير he taught. هو علم a group of young footballers، مجموعة من اللاعبين الشباب، a group of young footballers، a group of young footballers. علم ذولا، زين، علم شباب صغار. شلون اقول شباب صغار؟ A group، he taught. هذا teach يتحول الى taught، taught، واصل teach مجرد. تذكروا unit 5، السؤال بالماضي البسيط did زائد فاعل زائد فعل مجرد وقبل أداة استفهام. الجواب بإثبات الماضي البسيط كم مرة كنا نقول؟ شلون يكون الجواب بدون أداة استفهام بالماضي؟ تقول بالإثبات. شنو الإثبات مال الماضي؟ فاعل زائد فعل زائد فعل شنو؟ فعل ed او شاذ. ed او شاذ، فاضي يا مجال. فهنا الفاعل وهذا ed لو شاذ، ال teach يصير شاذ، taught، taught. He taught، علم a group of young footballers، a group مجموعة من ال young football، اللاعبين الشباب. How did he leave Egypt؟ شلون غادر مصر؟ هذا غادرها تهريب، يعني شنو غادر؟ يقصد انه هل غادر بسيارة، قطار، الطائرة، الطائرة، by plane. He left Egypt by plane. واسطة، هذا جواب الإثبات. اكتب الجواب انت كله، لكن هذا اللي بركز عليه، by plane. وشوفوا نفس الشيء، السؤال did، وهذا الفعل المجرد راح يتحول الى shall left، فاعل زائد فعل ب ed او shall. هذا shall leave، left الماضي ماله، okay. He left Egypt، هو غادر مصر، by plane.